السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. ان شاء الله تكونوا في اتم الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم في اطار التحضيرات الرمضانية اللي يدخلوا عليكم الصحة والعافية ان شاء الله. غنحضر معكم سيجار معسلين معمرين باللوز، جوج نكهات، نكهة ديال البرتقال والحامض، كيجيو رائعين، شي حاجة مختلفين مقرمشين وفي نفس الوقت معلكين. ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. بلا ما نطول عليكم دابا خليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير، ونبداو على بركه الله. بسم الله. نيجي مع الطريقه ديال التحضير. اول حاجه عندي هنا نصف كيلو ديال اللوز، سلقته قشرته وعملته هيدا فوطه تكون نقيه، وكنخليه حتى كينشف مزيان باش ما كيبقاش فيه الماء. عاد كنستعملو انا هنا خليته ليله كامله حتى كينشف، ضروري هاد الخطوه هادي. صافي من بعد كنطحنو مزيان، يعني نطحنو جوج مرات لان المره اللي غنزيد فيها السكر. صافي كنعمل هيدا زلافه، كنستمر هيدا كنكمل كميه اللوز اللي عندي كامله. من بعد ما طحنتو كنضيف السكر، هنايا كاس الا ربع ديال السكر، عبرت بكاس ديال العنبه باش عاود ما كيجيوش حلوين بزاف. صافي كنخلط الكل مع بعضياتهم حتى كيندمجوا مزيان، وكنردوه هي تطحن مره اخرى. هانتوما بعد ما كنطحنوا السكر مع اللوز، هذا هو القوام ديالو كيفاش كيكون. هنا غنقسموا الكميه على جوج. الكميه الثانيه كنضيف عليها معلقه كبيره ديال القشور ديال البرتقال معسلين، ديجا كنت حضرته معكم من قبل، وكنطحنوا مع بعضياتهم. اما في الكميه الثانيه فكنضيف ملعقه صغيره ديال النكهه ديال الحامض، كنضيف لها معلقه ديال ماء الزهر ومعلقه ديال الزبده، كنبقى نجمع الكل مع بعضياتهم مزيان حتى كيندمجوا، كنتحصل على قوام متماسك. هانتم بعد ما جمعت الخليط مزيان، هذا هو الشكل ديالو كما كتشوفوا، كيمكن نشكله بكل سهوله. صافي دابا غندوزو للكميه الثانيه اللي غنضيف فيها حتى هي معلقه كبيره ديال ماء الزهر، كذلك معلقه ديال الزبده. هذه غنضيف لها راس معلقه ديال القرفه، راس معلقه صغيره. صافي وكنجمع كلشي مع بعضياتهم. ودابا غنبدا نشكل في طاولة العمل. كناخد شويه من الحشوه وكنبقى نشكل هيدا، كنحربلها الحجم اللي بغيتو. انا هنا عملتهم طوالين شويه، كناخد وحده وهي اللي كنبقى نعبر بها باش كيجيو مقادين. صافي وكنستمر هيدا حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله. من بعد كناخد الورقه ديال الفيلو هي اللي غنستخدمو. صافي هنايا غنقطعها، كنقطع الحجم اللي غنستخدم. انني قطعتهم هيدا على جوج كما كتشوفوا، لان الحشوه عملتها طويله وضروري ما ندهنها بالزيت. والكميه اخرى ديال الورقه كنغطيوها لانها داغيه كتنشف. صافي هنا كندير الحشوه وكنلوي من الحاشيه على هذا الشكل هذا، وكنبقى نلوي بكل سهوله. صافي كنستمر هيدا حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله. وكما قلت لكم ضروري ندهنوهم بالزيت، عاد نديروا الحشوه ونشكلوهم. بحال استخدمت ورقه باستيلا ماشي مشكل، لان في الاصل كتكون فيها الزيت، ولكن ورقه الفيلو لا. قلت لك ردوا البال لان الدغيا كتكون كتقطع. انا هنا كنفرش الورقه وكندهنها وكنعمر بالحشوات، عاد كنكمل باش مبقاش ندير وحده ونعاود مره اخرى. ندير 3 في دقه واحده ونعاود، كيتسهل عليا المأموريه. وهنايا بعد ما كملت كما كتشوفوا استفتهم في الصينيه مفرشه بورق الزبده اولا تكون مدهونه بالزيت، وكندهنوهم بالزيت على هذا الشكل هذا.
وكندخلوهم للفرن حتى كيتحمروا من التحت ومن الفوقي. وهنايا كما كتشوفوا للاسف ما صورتش البارتي اللي درتهم بالعسل. المهم كيفاش تخرجوهم من الفرن يكونوا سخونين والعسل بارد باش كيتشربوا داك العسل، وكنصفيوهم وكنزينوهم. انا هنايا زينتهم ديك اللي بالبرتقال زينتهم باللوز مهرمش واخرين بلوز ايفيلي. التزيين كيبقى اختياري، صراحه كيجيو رائعين. ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. كيجيو كما قلت لكم مقرمشين ومعلكين من الداخل. هانتوما سمعوا كيجيو مقرمشين، شوفوا كيفاش كيجيو من الداخل، كيجيو مشربين العسل. وهيدا كنكونوا سالينا الوصفه د اليوم. ان شاء الله تنال الاستحسان ديالكم. تلاقوا وصفات اخرى ان شاء الله. مشكورين على المتابعه. دمتم في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.